امرأة متبرجة كاشفة. طيب اللي في مكتبه قدامه امرأة ويمازحها ويتكلم قدام الناس شهداء الله عليه يوم القيامة، الجدران تشهد عليه، أيظنون أنهم قدروا، أن المرأة قدرت أنها تخرج متبرجة ومتزينة؟ إن الله غافل عنها، وما الله بغافل عما يعملون. ولا تحسبن الله غافل عما يعمل الظالمون. ليش يغفلون الناس؟ ليش؟ يعني قدرتم، لما قدرتم عصيتم. اللي عصيته يقدر يضربك بشلل جسمك كله، أو هي تزين قبل ما تطلع عشان إنها تعجبك، يعني حتى تنظر إليها. قدرتم، الله عليكم أقدر، الله عليكم أقدر، الله عليكم أقدر. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة أن أخذه أليم شديد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله ليملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلت. والله العظيم إني رأيت إنسان في النزع وأنه يستمع الغنى ويغني مع مسجل اللي بالسيارة، فيا ويحهم، يا ويحهم، إن قدروا فليذكروا أن الله عليهم أقدر، إن قدروا فليعلموا أن الآجال مغيبة، ربما يكون الإنسان في آخر لحظاته، وإن مكنوا من المعصية فهو الله أشد العقوبة، إن أخذه أليم شديد. فيا أمة الله لا تفرحي بالسفور، من عصى الله بشيء فهو عرضة أن يعذب به. ويا أيها الرجل لا تغتنم الفرصة، لا تتلذذ بمعصيته، فوالله إنها ألم. اتقوا الله عباد الله، اتقوا الله عباد الله، اتقوا الله عباد الله. التفتوا يمين ويسار، شوفوا الجياع، شوفوا الجياع، شوفوا المشردين بيوتهم، شوفوا من تهدمت عليهم بيوتهم، شوفوا أحوالهم، والله ما يملكون شيء، ما معهم شيء، حتى الأدوية ما معهم، وأنتم تعصون الله لأنكم آمنين، لأنكم شبعانين، لأنكم قادرين. والله إن كانت العقوبة على قدر النعمة إننا على خطر من عقوبة ما فيها أحد من العالم. تذكروا: ولا تحسبن الله غافلا عما يعملون. أسألكم بالله، المرأة المتبرجة ظالم ولا ما هي ظالم؟ الذي ينظر المتبرجة ويستمتع ظالم ولا ما هو ظالم؟ ظالم. ويا ويله، إن ربك لبالمرصاد. ألم ترى كيف فعل ربك بعاد؟ لكن أنت من أجل فتنة تزين حتى تعجب النساء، أو المرأة تزين حتى تعجب الرجال، الله منك بالمرصاد، وإن أخرك فلا تدري من حكمة من التأخير.